عالمنا عبارة عن كورة نفس الشكل ده، موضوع منتهي وغير قابل للنقاش. كورة بتدور حوالين نفسها وحوالين الشمس المنطلقة في فضاء لا متناهي بسرعة محدش يتخيله. كل الكلام ده احنا عارفينه، وان الشمس نجم في مجرة من ملايين المجرات، وكل مجرة فيها مليارات النجوم. لكن يا اخي مش قبل ما تعصب الفكرة لازم تكون ملم بالموضوع عشان على الاقل يكون عندك حجة ترد بيها بدل التعصب الاعمى الجهاد. معرفش انت بنيت ثقتك فيها على اي اساس. لو عايز تعرف احنا ليه ضد فكرة كروية الارض ومركزية الشمس يبقى لازم تعرف اصل الحكاية من غير تحيز لاي حد. ما تيجي نراجع الموضوع ده مع بعض ونناقشه من غير تعصب. من 14 مليار سنة تبدأ الحكاية. تبدأ مع حزمة من الطاقة قد النقطة البيضاء اللي في الصورة دي. مش شايفها؟ لا. ومش هينفع تشوفها لأن حزمة الطاقة اللي بنتكلم عنها أصغر من النقطة دي تريليون مرة. تاني، الكون كله اتوجد نتيجة انفجار حزمة طاقة أصغر من راس دبوس تريليون مرة، واحد وقدامه 12 صفر، بطريقة ما انفجرت في جزء من كام مليون جزء من الثانية، والنتيجة الكون ده كله. لكن هي حزمة الطاقة دي قبل الانفجار كانت موجودة فين؟ شوف، هو السؤال نفسه غلط لأن ما ينفعش تسأل عن أي حاجة قبل الانفجار، لا إمتى ولا فين، لأن كل شيء كان لسه جوه حزمة الطاقة دي. والمقصود بكل شيء كل حاجة وأي حاجة، مش بس الكون كله، ده المكان اللي الحزمة موجودة فيه لسه ما اتوجدش. مش بس المكان ده، حتى الزمان، الوقت لسه جواها. يعني لا مكان ولا زمان، يعني حاجة مش موجودة في مكان مش موجود انفجرت وطلعت لنا الكواكب والنجوم والمجرات وكل اللي نعرفه. بعد كده بحوالي 300 مليون سنة وبفعل الجاذبية. الجاذبية جت منين؟ جت منين؟ اسمع نيل تايسون بيقول ايه. Einstein 100 years ago, 98 years ago I think it was, gave a recipe for a prediction of how you might be able to detect the kind of gravity that he described in his famous 1916 paper. To him, gravity was not a force of attraction between objects as Newton would have you think of it. Gravity is the distortion in the fabric of space and time. And if I have a massive object, I'm distorting it deeply, and some other object comes in the vicinity, it kind of falls into that distortion. Right. So you're really just staying with the flow. ستيفن هوكينج في كتابه التصميم العظيم بيقول لأن الجاذبية موجودة فالكون خلق نفسه من العدم. ياه، دي مهمة أوي. تبدأ الجاذبية تسحب الغاز والغبار الناتج عن الانفجار العظيم بعنف تحت ضغط وحرارة. يجي كام مليون درجة كده. تبدأ ذرات الهيدروجين تندمج بقوة وتطلع لنا هيليوم. الهيدروجين تقريبا هو الوحيد اللي خرج من الانفجار، أنا معرفش ليه الانفجار ما خرجش معاه بيطلع عناصر. المهم الهيدروجين لما اندمج مع بعضه خرج هيليوم. بعد كده تبدأ انفجارات قوية جدا من الطاقة، وبكده تم تصنيع النجوم. على فكرة النجوم بتصنع 25 من أهم العناصر اللي بنحتاجها لحياتنا، منها النيتروجين والأكسجين والكربون والحديد. بعدها بكم مليون سنة كمان تنفجر بعض النجوم دي، وبفعل الضغط والحرارة الجامدين دول تتكون باقي العناصر، حتى الحديد اللي في جسمنا من الانفجار ده. طب ليه العناصر دي ما اتكونتش من الانفجار الأولاني؟ ما كان مليان ضغط وحرارة أشد من كده كمان. معرفش. لمدة 8 مليار سنة العملية دي شغالة، نجوم تنفجر وغيرها يتولد وحاجة آخر تعب. حاجة صعبة فعلا. المهم من 4.5 مليار سنة اتولدت شمسنا، نجم زي أي نجم، وطبعا لها جاذبية. ما جاتش عليها. الأرض بقى جت منين؟ الغبار والصخور متنطرة في كل حتة قعدوا يخبطوا في بعض. نتيجة الاصطدام ده يحصل إيه؟ اتحدت مع بعضها وقعدت تكبر وتكبر لغاية ما كونت لنا الأرض. المواد الخفيفة تعوم على الوش وتكون قشرة صلبة، والمواد التقيلة تغوص تحت وتكون قلب الأرض أو لبها من النيكل والحديد اللي يعمل مجال مغناطيسي حوالين الأرض، وبكده اتكون كوكب الأرض وطول يومه 6 ساعات. ومن يومها والأرض بتلف حوالين الشمس. شوية بعدها سنين كتير واصطدم بالأرض جسم قد المريخ كده. الأرض بلعت معظمه والباقي اتنطور حواليها، وبفعل الجاذبية اتكون من الحطام ده جسم جديد اللي هو القمر، يدور حوالين الأرض ويحافظ على ثباتها لأن هو كمان له جاذبية. نسيت أقول لك، الجسم اللي اصطدم بالأرض ده هو اللي خلاها مايلة 23 درجة، وده اللي بيسبب الفصول الأربعة. إن شاء الله يخليه. بعدها تبدأ جاذبية القمر بإبطاء سرعة دوران الأرض ليصبح طول يومه 24 ساعة، طول يوم الأرض. بعد كده ملايين النيازك تضرب الأرض لمدة 20 مليون سنة. المهم إن النيازك دي عليها كريستالات شبه الملح كده، الملح اللي بتحطه في الأكل. كريستالات تحتوي على مية قليلة جدا. مليارات قليل يبقى كتير. ويتملي سطح الكوكب كله مية ويبقى عبارة عن محيط كبير. يبقى كل المية اللي على الأرض جت من الفضاء، وعمر كل نقطة منها مليارات السنين. النيازك ما جابتش المية بس، لكن جابت معاها معادن وكربون وبروتينات وأحماض أمينية من الفضاء. تتسرب المياه من المحيط عبر تشققات القشرة لقلب الأرض المنصهر اللي درجة حرارته عالية جدا، فترتفع درجة حرارتها وتجمع المعادن والغازات في طريقها. يحصل هنا تفاعل بين المعادن والغازات والمية ومواد كيميائية كانت جت مع النيازك قبل كده، والمية بقت عبارة عن خليط كيميائي. ما نعرفش ازاي أو امتى، لكن المواد دي اتفاعلت مع بعضها وصنعت الحياة. بعد 700 ألف سنة تبدأ أول حياة على الأرض، البكتيريا.
واللي استمرت سيطرتها على الأرض مليار سنة. من 2.5 مليار سنة بكتيريا معينة تتعلم إزاي تعيش على طاقة الشمس، ومن خلال ده تصنع الأكسجين. طبعا المحيط مليان حديد والبكتيريا وفرت أكسجين، يبقى النتيجة صدأ بكميات رهيبة يملأ قاع المحيط، وهو ده الحديد اللي بنستخرجه من الأرض لحد النهاردة وبنستخدمه تقريبا في كل حاجة. لما الحديد اللي في المحيط يخلص يبدأ الأكسجين يطلع فوق الغلاف الجوي. الغلاف الجوي لجاذبية الأرض، الجاذبية برضه هي اللي ماسكاه عشان ما يهربش منها ويفلت ويكت على بره. بعد كده بكتيريا معينة تتعلم ازاي تعيش على الأكسجين. ولا دي نفس البكتيريا اللي صنعت الاكسجين؟ من حوالي 2 مليار سنة تكونت القارات نتيجة زلازل وبراكين في كل مكان هي اللي كونت القارات. احنا عرفنا ان البكتيريا بتتعلم وتكتشف طرق جديدة عشان تعيش. نتيجة لده من 550 مليون سنة ولمدة 20 مليون سنة اتطورت أول المجموعات الحيوانية. مش مهم تعرف شكلها، بس اللي لازم تعرفه إن من 500 مليون سنة ظهر أول سمك عظمي في البحار. وكل الكائنات الموجودة دلوقتي بما فيهم الإنسان مجرد تعديلات وتطور من الأسماك دي. بوجود الأكسجين في الغلاف الجوي تتكون طبقة الأوزون اللي بتحمينا من إشعاع الشمس المميت. بعد كده تظهر النباتات. من 400 مليون سنة تخرج البرمائيات من البحار. برمائيات معينة طورت بيض بقشرة صلبة مش هلامية زي بيض البرمائيات العادية عشان يصلح للحياة خارج المية. تطور. من 300 مليون سنة تموت بعض النباتات، وده بفعل طاقة الانفجار العظيم فاكره، وتخزن الفحم اللي بنستخرجه لحد النهارده. بعد كده تظهر الزواحف، ومن 200 مليون سنة تظهر الثدييات. تطور برضه اتطور. كل كام مليون سنة منتج جديد. ومن 130 مليون سنة تظهر الأزهار. ومن 60 أو 65 مليون سنة ما جاتش من 5 مليون انقرضت الديناصورات الغير طائرة. ومن 2.5 مليون سنة ظهور جنس هومو يعني إنسان باللاتينية. ومن 200 ألف سنة ظهر الإنسان الحديث. ومن 10,000 سنة اتعلم الإنسان الزراعة اللي ساعدته على الاستقرار بدل الشحططة واللف في كل حتة. ومن 5000 سنة اتعلم الإنسان الكتابة. العلم نور برضه. هي دي الحكاية باختصار، حكاية نشأة الكون حسب رأي العلم. طب ليه احنا مركزين مع موضوع الكورة؟ لأن الكلام ده معناه إن الكون كله اتوجد بفضل انفجار وبفضل الجاذبية، وإن الإنسان والحيوان والصرصار ده كلهم قرايب ومن نسل واحد ومن أصل مشترك أو من سلف مشترك زي ما بيقولوا. والسلف ده نتيجة تفاعل كيميائي تم بفضل النجوم وبالتحديد الشمس اللي هي زي ما بيقولوا نار. يبقى وجودك بفضل النار، والأرض واحنا عليها بتطوف حوالين النار دي ومرتبط بقائها بيها. الكلام ده مش من عندي، الكلام ده علم وبيتدرس، وهسيب لك روابط المصادر في أول تعليق. هي دي حكاية الكورة. هي فين الكورة؟ هي دي حكاية الكورة. بعد كده صدق اللي انت عايزه.